الترجي فريق كبير، راني فرحان بزاف ملي غادي نسني عندهم، ونظن راني تفاهمت مع الادارة وكاع. الصفقة ان شاء الله اثنين ان شاء الله تاكد ان شاء الله، ça y est تفاهمت معاهم واثنين نجي نسني contrat. يعني كنت موجود في تونس مع وكيل الاعمال نتاعك اللي هو الوالد نتاعك تقريبا. اه، هو الوالد تاعي، كنا تماك وتفاهمنا مع الادارة تاع الترجي وكاع، وان شاء الله غادي نكون. وقتاش بدات الاتصالات بالضبط؟ كنت libre، اتصلوا بيا سرار président تاع سطيف، عيط لي قال لي كاين contact ترجي ومنا، انا كان عندي contact في فرنسا وكاع. قال لي ما كان لا تروح، اللي خاطش من الترجي تروح للفريق كبير. إيه، قلت له OK راني جاي. كيما نقولوا فريق تاع مولودية وهران. عمت من سمعوني باللي عندي contact مع الترجي وكاع فرنسا وكاع، هم غير عيطوا لي باش نزيد، قالوا لي نعطيك دراهم ومنا مسكين بيا ما عادش نقعد، خاطش فريق لي فريق كبير كيما الترجي باش نزيد نولي مليح معاه. مدة العقد؟ درت مدة العقد 3 سنوات، صح في الثالث درت زعما الا ما عجبتنيش نبغي نروح. message بلايلي تحب توصلوا جمهور الترجي؟ كل جمهور الترجي، ان شاء الله مازال ما تشوفوني bien. حلم تاعي ان شاء الله ندي في عامي الاول ندي.